سلام البنات، نتمنى تكونوا مزيانين. كي دايرين؟ مبروك عيدكم، كي عيدتوا مزيان. المهم هذا النهار غادي نحضر معكم واحد الرايب سهل بمكونات بسيطه وكيجي رائع، نتمنى تجربوه. غادي نحتاجو في الاول واحد نص لتر ديال الحليب، غادي نديروه على البوطه حتى يوصل درجه الغليان. كما كتشوفوا كديروه في كاسرونه ولا وتخليوه حتى يوصل لدرجه الغليان. المهم البنات من بعد ما خلينا هذاك نص لتر ديال الحليب حتى يوصل لدرجه الغليان، كنشدو واحد الاناء اخر كنديروا فيه واحد الياغورت بنكهه الفاني، كنزيدو عليه واحد الفانيا، ساشيه ديال الفانيا، كنزيدو واحد 3 المعالق ديال السكر حسب الذوق، انا درت 3 المعالق. من بعد غادي نخلطهم مع شويه ديال الحليب حتى كيذوب داك السكر وما كيبقاوش دوك الحبيبات في داك الياغورت، ونخليوه على جنب. درت كاس ديال الحليب، كنبقاو نخلطو مزيان حتى يندمجوا العناصر مع بعضياتهم، ونخليوه على جنب. في هذا الاثناء مازال كنستمروا في الخلط ديال داك دانون والحليب والسكر، كنضيفوا عليه مقدار ديال نصف اطر من الحليب، نص لتر من الحليب. هنا عندنا نص لتر، واللي هي في ديك الكاسرونه عندنا نص لتر. هذاك خصو يوصل حتى لدرجه الغليان، وهذا كنحركو غير البارد مع البارد، غير دانون والحليب والسكر سنيده وواحد دانون فاني وواحد فانيليا، ساشيه ديال الفاني. كنتمنى تجربوه، وكنتمنى تدخلوا للقناه ديالي، تفعلوا الجرس، بارطاجيو الفيديو ديالي مع الاصدقاء ديالكم. ان شاء الله مازال غادي نحط فيديوهات اخرين جداد. من بعد الحليب ما وصل لدرجه الغليان، غادي نحيدوا له هذيك الكشكوشه اللي من الفوق، نحيدوها هكا بشي ملعقه. كما البنات من بعد ما حيدنا الكشكوشه من داك الحليب اللي وصل لدرجه الغليان، غنزيدو داك الحليب الساخن على العناصر البارده، على داك الحليب والفاني والسكر سنيده وواحد الدانون، كنزيدو شويه بشويه مع التحريك المستمر. في هذه المرحله ما تريدوش من داك التحريك، بقاو كتحركوا حتى تكملوا الكميه كامله. من بعد التحريك المستمر نبقاو نحركو مزيان حتى يندمجوا العناصر مع بعضياتهم. من بعد نجيبو شي كؤوس ولا زليفات ونخوي فيهم. من بعد ما خلطنا العناصر مزيان، غناخدو دابا شي كؤوس وغنديرهم في هاد الكؤوس. كنخوي فيه هذاك المقادير.
كنتمنى تجربوه الصراحه، راه كيجي زوين وكيجي ناجح، كيجي زوين حتى في المذاق. المهم البنات، من بعد ما خويت داك الراي في دوك الكؤوس، الكميه ديال الاطرو ديال الحليب خرجت لي 5 الكؤوس كما كتشوفوا كبار. تقدروا نتوما ديروا في كيسان صغار ولا في زليفات ولا فين ما بغيتو. من بعد ما خويت داك الخليط في دوك الكؤوس، كنجيبوا واحد الاناء ولا اي حاجه كتفرشوا فيها شي فوطه، كتستفوا دوك الكؤوس، تستفوهم تما في داك الاناء. ضروري خصكم تفرشوا لهم شي فوطه باش يرجع ليهم ديك السخونيه. كنستفوا دوك الكؤوس كما كتشوفوا. من بعد كنديروا لهم بابي سولوفان كما كتشوفوا، ولا شيمي كتكون هكذا نقيه وكبيره، كدير لهم هكذا. كتقادوا عليهم ديك الميكا مزيان، تخليو شي بلاصه مفتوحه. من بعد كترجعوا عليهم ديك الفوطه، نص كتفرشوه نص تردوا عليه بحال هكا، وكتزيدوا من فوق شي مانطا ولا شي حاجه هكا باش ترجع عليه ديك السخونه. ان شاء الله البنات من بعد ما يوجد غادي نصور معكم الشكل النهائي، نوريكم كيف جا الشكل ديالو. كنتمنى تجربوه. المهم البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الرايب المنزلي اللي حضرته معكم البارح، بحال اللي كيتباع في المحلابات. كيف ما كتلاحظوا الوقت اللي خليته حتى راب ليله كامله، تقدروا تخليوه حتى قل، حيت دابا الجو سخون. هذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجي عاقد وبحال اللي كيتباع في المحلابات. غير هذا كنحضروه في المنزل ديالنا بدون حليب غبره وبدون حبوب باش اللي كطريبو. الصراحه كيجي المذاق ديالو زوين بزاف. كنتمنى تجربوه، واللي عجباتو الوصفه يخلي لي جيم ولا كومونتير.